وصحايبي وصحايبي. بون السلام عليكم مرحبا بكم في نوفيل فيديو. اللي ما كيعرفش شنو هي صحايبي هذه صافي انه ما معناش في انستغرام، ما كاينش في انستغرام. دونك قبل ما نبداو البلبله كامله نشرح لكم هذا الفيديو ديالاش. دخلوا انستغرام، تلاقوا في انستغرام تشوفوا داكشي قبل ما كيتلاح هنايا بيان سور. انا اكتيف في انستغرام اكثر ما اكتيف هنايا. اش كتسنى تعصبنيشي وديرها ديرها يلا بيلي. شفتوا هادشي كامل، شفتوا الكاميرات، شفتوا تخربيق لي زاكسيسوار، باسبور، بيسي، اي حاجه كنستعملوها في لا في كوتيديان ديال اي فيلم ميكر ولا ديال اي فوتوغرافر. هنا كاين الضوء. دونك فوالا وصلتنا واحد اللعيبه، ماشي هادشي اللي كاين هنايا، هادشي اللي كاين هنا ما عندوش شي علاقه بداكشي اللي كاين لداخل. فيرست تو سي مرحبا بكم في هاد لا فيديو هادي. الناس اللي ما كيعرفونيش ولا الناس اللي يلاه غادي يعرفوني اول مره تشوفوا هاد لا فيديو هادي، معكم اخوكم حبيبكم في الله، صاحبكم عشيركم صحايبكم. دونك فوالا درت لكم سونداج في انستغرام واش بغيتو رياكشن ولا بغيتو انبوكسينغ. ماشي اللي بغينا انبوكسينغ، انا غادي لكم انبوكسينغ. افون ميرسي بوكو على لي كومونتير ديالكم ولا السيبور ديالكم اللي لقيت في لا فيديو الاخرى اللي باقي ما شافهاش. دونك غادي نلقى اللين ديالها ولا غادي نشوف كيفاش نقدر نديرها هنا ولا هنا، ما عرفتش داكشي. الناس اللي كيعجبهم انبوكسينغ، الناس اللي كيعجبهم ريفيوز، كنتسنى لي كومونتير ديالكم كومسا باش تقدروا نكونوا احسن واحسن في لي فيديو الجايين. ام تراين زعما تو دو ماي بيست في لي فيديو هادي. كاين ضيق ديال الوقت، كاين واحد لا فاتيغ مونطال بزاف، مي شكوى لله نفتحوا الامانه. قبل ما نفتح الامانه غادي تكونوا من شنو سميتها من اسمك الله من المينياتور. عرفتوا علاش غادي نهضروا؟ دونك سي ان ساك ديال ماتيريال ديال الفوتوغرافي، شوز اللي خاص كل واحد فينا يكون عنده ساك يجمع فيه داكشي ديالو. كاينين دي ساك عاديين ممكن دير فيه كاميرا ديالك، ممكن دير فيه فلاش ديالك، مي داكشي ماشي يكونش بيان اورغانيزي بيان بروتيجي كوم يلو. دونك انسان خصو ديما انفيستي في شي ساك اللي يكون اول حاجه في البيدجي ديالو بيان سور. كاينين دي ساك اللي كيمشيو حتى 6000 درهم 7000 درهم، وكاينين دي ساك اللي كيبداو ابارتير دو 500 درهم وانت غادي. ويحاول يتهلا في الماتيريال ديالو ويقاد داكشي بعنايه، تكون داكشي عنايه، ويتهلا بيان سور في راسو في الماتيريال ديالو. دونك اول حاجه ميرسي بوكو لحيوي شوب. اللي ما كيعرفش حيوي شوب سي ان شوب فين تقدر تشوبي اي حاجه ديال الفوتوغرافي، ماتيريال، تريبود، كاميرا، اوبجيكتيف، اي حاجه رونين. كنشوف داكشي اللي قدامي. ميكرو هو اللي تكلف وصيفط لينا هاد الامانه هادي. دونك غادي نحلو دابا هاد لو كارطون بلا ما نطول الهضره، غادي نبداو انبوكسينغ ديالنا. هذا ترونشوار. بون هذا ماشي هذا ماشي اشهار، انا ما كنديش اشهار حتى شي واحد. هادشي خديناه من مالينا الخاص، ها هي لا فاكتور. دونك فوالا بون هادشي هضرت عليه في انستغرام، انا ما كنديرش اشهار حتى شي واحد. بيان سور خصني نجرب، الا كانت مزيانه غادي نقولها، ما كانتش مزيانه غادي نقولها بيان سور. دوسمون بولكس. ولا
دونك هذا سي ان كيت دو نيتواياج. ان كيت دو نيتواياج كيسكو سا فو دير كيت دو نيتواياج غنهضروا عليه في شي فيديو بوحدها ان شاء الله. بيان سور هادشي نيسيسير خصو يكون بيان سور عند اي واحد باش يتهلا في الماتيريال ديالو باش ينقي الماتيريال ديالو. دونك هذا سيتي جوست ان كادو دو لا بار ديال الحيوي شوب. دونك ميرسي بوكو خويا عبد الله pour le cadeau et voilà باقي ان شاء الله جانا هنا بزاف ديال البيزنس. خدي فلوسي. Et d'abord nous le sac. Donc هذا لو ساك ديال لو لوبو ما كاينش شي نيميرو تيري اكزاكت ولا شي ريفيرونس مي لو لوبو كاين هذا الساك هذا سي واحد الموديل اللي مشهور بزاف في العالم كامل كياخذوه بزاف ديال الناس سورتو لي فوتوغراف لي ديبيوتون حيت الثمن ديالو تقريبا 700 درهم اكزاكتومون. دونك فوالا كيف ما شفنا كاينين الجيوب هنا شوفوا تبارك الله العرض قداش شوفوا الطول يعني داكشي اديكوات. مي انا اللي عجبتني فريمون هو هذا العرض هذا. علاش ما خاصكش الساك اللي سليم؟ الساك اللي سليم ما غاديش يهز لك كاع الماتيريال ما غاديش يهز لك كلشي. علاش بالضبط كاينين هاد لي ساك هادو وما كنديروش دي ساك اللي هما عاديين دي باك اللي هما عاديين بحال ايست باك ولا بحال دي ساك ديال نايك ولا ديال اديداس. سيكو هادو فيهم واحد دو تروك لداخل ما كاينش في لي ساك العاديين. اي بقاو معنا تفرجوا في لا فيديو كامله بيان سور باش تعرفوا دو كوا سا ساجي. دونك فوالا غادي نحلو غنبداو بالجيوبه. بون اول حاجه مشات لها عيني هما هاد اللعيبات هادو اللي كاينين في الدار هنايا. دونك كاين واحد السيستم ديال الفونتيلاسيون اللي كيخلي اول حاجه الدار ديالك ما يعرقش بزاف. هاد لي تروك مبطنين شويه دونك سي ميديكال شوز اللي مزيانه بيان سور. دونك فوالا اتس سو فاكين بريدبل. دونك برو اتس سو بريدبل برو اي سوير. دونك فوالا قلت لكم اول حاجه مشات العين ديالي سكو انا نقدر ما نديش على الديزاين بزاف نقدر ما نديش على بزاف ديال الحوايج بزاف مي فريمون شي حاجه اللي غتدفعني لصحتي ما غاديش نتردد في انني ناخذها. دونك فوالا اول حاجه مشات لها العين ديالي هما هادو هاد اللعبات اللي كاينين هنا. نقدر نقول لكم الديزاين كنعطيه تقريبا 5 على 10 ولا 6 على 10 حيت ما كاينش شي حاجه دو سبيسيال شنو خصني نوطي ان ساك سكو اول حاجه الكونفور ثاني حاجه الديزاين ثالث حاجه ديورابيليتي. دونك ديزاين نقدروا نقولوا 5 على 10. الكونفور شوف انا حيت هذا كان عند ديزامي ديالي دونك انا جو دون 10 في الكونفور 10 على 10. واخا شي سفيلي هزيتي ما غاديش تحس بالثقل ديالو حيت هو الى ديجا فهمتي عنده ستركتور ديالو هو داير بحال هكا. دونك هذا راه خاوي دونك الا كان عامر غادي يبقى بحال هكا ولا كان خاوي غادي يبقى بحال هكا. دونك يكون ان ساك عنده اون باز ديالو. حاجه اخرى مشات لها العين ديالي ديريكت هما هاد اللعيبات اللي كاينين هنايا باش الا وقف الساك بحال هكا ما يطيحش الدين ديما خصو يبقى واقف بحال هكا حيت تفكر ان الداخل عندك دي زوبجيكتيف اللي كيسواو ملين عندك الزجاج عندك ديسك دور. دونك الساك ما خصوش يطيح لهاد الجهه ولا يطيح لهاد الجهه هادي. دونك هادو شي حوايج اللي خصنا نقلبوا عليهم في لي ساك ديالنا. الوغ ثالث حاجه كنقلب عليها انا هما الجيوب بزاف. علاش؟ حيت خصني نستوكي بزاف ديال اللعيبات بزاف ديال الكاميرات بزاف ديال لي ديسك دور لي كارت ميموار لي فيلتر شو غالير خاو. دونك غادي نبداو ديريكت. اول حاجه قلنا كاين هادشي اللي في الجنب كاين هاد لي ستراب هنايا. دونك داكشي ديتاشابل داكشي ديال القرق تو سون لا كاليتي زعما كاين لا كاليتي كاين حتى من هنايا كاين هاد البلاصه هادي. بون هادي ديال تريبود انا تريبود ديالي تهرسات دونك ريست ان بيس. دابا شنو كاين ابار عاوتاني واو كاين ساك سوكري هنايا فهمتي صريفه. هاد الساك ديال صريفه الا بغيتي دير فيه صريفه. دونك غادي نخشيهم هنايا صريفه سويرسات. دابا شوف سي ان ساك مي كل واحد وشنو عنده كل واحد وشنو البوزوان ديالو. انا نقدر ندير فيه الصرف واحد يقدر يدير فيه سوارت واحد يقدر يدير فيه جو سي با طريفه على حسب كاين صريفه وطريفه.
دونك ملي غادي نبداو في هاد الجيب هذا، هاد الجيب هذا، هاد الجيب هذا، هاد السكان. دونك غادي نحلو. دونك هاد الجيب اول حاجه ما كيتحلش كامل. جو سي با واش حاجه اللي هي زوينه ولا لا، مي بون شوف. دونك هذا جو لو كونسيدير انا ديال البيسي، وغادي نمشي في البيسي ديالي. ماي بيسي كام هير. واش هذا بيسي ولا لابتوب؟ قولوا لي في الكومنتات. دونك ماك بوك 13 بوس دخل بدون حتى شي مانع، الاخ واسع يعني تقدر دير فيه جو بونس شي حاجه ديال 17 بوس وغتدخل سون اوكان سوسي. فوالا دونك ماي بيسي غادي يبقى هنايا، ماي بيسي. دونك غادي نسدو هاد الجيب هذا. يا ريان دو سبيسيال في هاد الجيب سوف سي كو غادي يكون سبيسيال بور لي زورديناتور بيان سور. دونك غادي نسدو هادشي. فوالا هذا مسمار وطرقناه. دونك دابا غادي ندوزو للجيوب الاخرين. دونك غادي كاين هاد الجيب هذا اللي هنايا، غادي نحلو مسمار شي واحد صونا ياك. فوالا المعقول. هادشي علاش لي ساك سبيسيال ديال الماتيريال وماشي دي ساك عاديين. هاد البلاصه هادي هي اهم حاجه في اي ساك. دونك علاش قلت لكم انا لو ساك اللي ستركتوري حيت هو خاوي اي ما كاينش شي حاجه كطيح، يعني كلشي شاد في بلاصتو. كاينين هاد اللعيبات هادو اللي كيشدوا لك لي زوبجيكتيف ولا الكاميرا ديالك. فوالا كاين اتساع تبارك الله، تواسع با ابارتمون زوينه. انت هنا عندك الصالون، هنا عندك بيوت ديال الناس، وهنا كاين كولوار. حاجه اخرى ما عجبتكش هاد الفصاله هادي ولا داكشي اللي عندك نتايا ماشي اديكوات ولا ماشي كومباتيبل مع هاد الفصاله هادي، tu peux retirer زعما هاد اللعيبات هادو على حساب انت شنو بغيتي دير فيهم. فوالا تخزنهم، بغيتي تزيد تقدر تشريهم من امازون ولا من علي اكسبريس 100% غادي يكونوا. دونك ما كاينش مشكل. ميم حتى هادي حتى هي كتحل. فوالا صوت بشكل هي هادو حتى هما يعني كلشي ممكن تقادو على هواك بهوايا انت قاعده معايا. فوالا دونك كاين هاد اللعيبه هادي بغيت نعرف ديالها شنو اللعيبه هادي ماشي خصنا نحطيوش. وشنو كاين اخر؟ كاين هاد اللعيبه هذا جو بونسي كو الكوفر ديال الشتا او كانت الشتا ولا شي حاجه تقدر تغطي بها الصاك ديالك. فوالا ماشي راسك كتغطي بها الصاك. دونك شنو هو لو مون امبيرميابل. المهم ما كيدوش الماء، هذا ما كيدوش الماء. فوالا دونك شنو اخر كاين هاد لو كوتي هذا فيه سناسل هنايا، فيه سنسله هنايا. دونك هنا تقدر تحط ديسك دور، لي كارت ميموار، باسبور، فلوس، طريفه على حسب. تقدر صحيبي تخشينا هادشي صحيبي تخشينا. اي دونك فوالا دونك هذا هما لي زيليمون اسونسيال في لو ساك. لو ديزاين ديالو من برا احسن من الداخل. انا جو بريفير ميو كون نخدموا على الديزاين تاع ديال برا حيت برا كيبان اكثر من الداخل. مي لا كاليتي جو بو دابا باقي ما جربتوش ما نقدرش نقول لكم شي حاجه اكزاكت، مي غادي يبان لنا شي مع الوقت. ندير واحد الفيديو من واحد شهرين ان شاء الله وغادي نشوف. فوالا كاين شي جيوب ولا نمشيو؟ باقي الخير كاين شي جيوب. كاين جيب هنايا سكري. عجبني هاد الزرق هذا اللي كاين هنايا. بون هنايا فوالا باسبور، ستيلو، مذكره ديالك شي حاجه بحال هكا، سريفه ولا طريفه على حساب انت شنو كتستعمل. وهنا كاين الا بغيتي تعلق شي حاجه باور بانك. شوف سكو على هواك افعل ما تشاء وان لم تستحي فافعل ما تريد. دير فيه اللي بغيتي هاد الصاك. حاجه وحده سكو ستيلو كيكرفس هاد الثوب هذا. دونك من الاحسن دير ستيلو ولا دير لي غلاقه، دير لي جلاقه. كاين شي جيب اخر؟ كاين شي حاجه اخرى ولا نمشيو بحال اصحابي؟ بقاو هادو حتى هما جيوبه. فوالا جو بونس غادي يبانو لكم هنايا. انا صراحه ما عجبونيش هاد الجيوبه هادو، ما كرهتش كون كانوا كيتحيدوا. غادي نشوف من بعد واش نقدر نحيدهم حيت ما عرفتش.
حيت زعما صراحه جوني ما لايقينش حتى شي حاجه كبيره، مي حتى هما تقدر دير فيهم صريفه ولا طريفه. دابا غنعمروه. فوالا بي سي ديجا خشيناه. عندي سوني A7 III مع لوبجيكتيف ديالها 24 70، وعندي سوني اخرى هي اللي كنصوروا بها دابا. دونك هادي غادي نديروها سيدي. شوفوا التشكيله المميت. عندي هاد الكانون 80 دي اوبجيكتيف 50. هادي غير ملي كيكون بحال دابا شي انترفيو كنصور بهادي وهادي كنخليها باكاب ديال باكاب ريزيرف. ما تعرف تخسر شي وحده ولا تطفى شي وحده. دونك غادي نخشيوها هنايا ندورو هادشي مزيان. السلطه ديالها هنا. عندي هاد الكانون 70 دي حتى هي كتبقى ريزيرف. هادي كتبقى في الدار ما كنخرجهاش بزاف، مي بحال دابا جا عندي شي واحد ولا كنخرج معايا شي واحد كنعطيه يتعلم فيها. دونك غادي نديروها حتى هي ها دابا في اوبجي نحيد هذا. دونك ها هو حيدته وغادي نخشي فيها كانون هنايا. عندي هاد لو ساك هذا. هاد لو ساك كنديرو اما للدرون الا كانت عندي درون، اولا كندير فيه داكشي ديال لي جو برو. فوالا لي جو برو لي زاكسيسوار ديالها كنخلي كلشي مجموع هنايا باش يبقى داكشي ما يتودرش ليا. وكنديرو في هاد البلاصه ينخشي. كاين هاد الفلاش هذا نوري لكم. فوالا هادشي كله غادي نهضروا عليه ان شاء الله في لا دوزيام بارتي ديال لا فيديو اللي كنا درنا. دونك دابا انا غير كنوريكم كيفاش غادي يجي داكشي. فلاش غنديرو هنايا غادي يدخل كاع الرجوله. فوالا غادي نديرو حتى هو فشي بلاصه هنايا. كاين هاد البتي بوش بستامب ديال لي كارت ميموار. دونك حتى هو غادي نخشيو هنايا. هذا سي ان ديسك دور اللي نقدر حتى هو نخشيه هنايا. هذا باسبور ديالي او كاو كنت غادي مسافر ولا شي حاجه نقدر نديروه هنايا باريكم في هاد البلاصه هادي. دونك فوالا كما كتشوفوا امانات كلشي في بلاصتو. هاد الصاك خرج شويه بيان سور حيت متكي، مي شوف كاين الغرق كاين الغرق. فوالا حيت هاد اللعيبات هادو حيت ما غاديش يكون عندي بوزوان. دونك غادي نخزنهم. داكشي اللي خصو يكون برو. واش معكم بسي المونتاج تري رابيدمون. الفيديو حبسات ليا في نص ساعه، الكاميرا حتى في نص ساعه ديال لونجيسترمون. ما عرفتش علاش مي سي بروغرامي باغ ديفو بحال هكا. بقات لي بيت بارتي سي كو فوالا شو كلشي ا بو بري في لا فيديو. سي جوست الى عجبتكم لا فيديو فوالا متنساوش تابوناو كوم سا غتعاونوا لاشي بزاف. زعما الا بغيتو تبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ولا مع لي كوبان ديالكم ولا مع لي كوبين ديالكم فازي فيلو. فازي ديرها يلا. good night and merci encore une autre fois. Tchuss. Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.